السلام الله عليكم اخواني اخواتي، حياكم الله، مرحبا بكم معنا في قناة المنادي تي في. قضية بوكريشه، اليوتيوبر بوكريشه، صاحب قناة اسره مغربية اللي داز الجلسة ديالو محكمة فاس. شفنا واحد العرام كبير، واحد الجوقه كبيرة، واحد العدد كبير ديال الناس تجمعوا تما، وكلهم هادو اغلبهم ولا كلهم اصحاب القنوات في اليوتيوب، فيهم بزاف اغلبية ديالهم العيالات. جاو قال لك اسيدي كيتضامنوا مع القضاء، لان بوكريشه تعتقل على اثر واحد الفيديو داروا واحد المباشر وكيهضر فيه الى اخره. المهم هضر على القضاء داكشي، يعني القضاء راه خدا المجرى ديالو، راه يعرف شنو كيدير. ولكن هاد الناس اللي كيشجعوا القضاء، واش هاد الناس بصح هما الهدف ديالهم هما كيتضامنوا مع القضاء؟ واش القضاء محتاج لواحد العدد ديال العيالات اللي ما عارفينها باش منفوخه اصلا، غير هما مقيدين تحت اوامر ديال واحد السيد اللي هو يوسف الزروالي، اللي كيبان وسط منهم بحال شي عمود ديال الضوء طويل، وتعرموا عليه العيالات وتجمعوا عليه دايرين به، كل وحده شي شاده تليفون هكا، شي كتجبد باش يبان الوجه ديالها، لان ملي كتشد الوجه ديالها نيشان كتبان لها يلاه شاد الكتف ديال الزروالي، وكتبقى تميل وتعوج. واحد العدد ديال الميمات تما، واحد العدد ديال العيالات، وشي وحدين اخرين شي موالين ال moustache حتى هما اللي تيبان لك اللي تيقولوا اجسادهم، ما بلا ما نقولوا هذه الجملة لانها مسيئه شوية بلا ما ندخلوا فيها، يعني واحد الناس اللي تتلقاهم صحاح وطوال وال moustache ولكن العقل خاوي. لانهم علاش هاد الناس هادو راه ما كيتضامنوا لا مع القضاء وما كيتضامنوا مع حتى واحد. هاد الناس هادو كيجيو كيدبروا على المشاهدات. هاد الشيء علاش هاد الفيديو هذا بغيت نهضر فيه على هذا الموضوع بالذات ديال هاد اصحاب القنوات اللي هما تيستعملوا هاد الشيء هذا بواحد الطريقة اللي هي غير صحيحه. انسان قناة في اليوتيوب ملي كيديرها الانسان كيدير فيها واحد المحتوى كيتبعو، يا اما كيدير les vlogs، يا اما كيدير شي حاجة كيهضر كيحلل المواضيع، يا اما كيعطي الراي في هذاك الشيء اللي كيوقع، يعني كيدير واحد الحاجة اللي هي محترمه. هادو كيهزوا التليفون كيتموا غاديين، يعني الاصل في هذا الشيء كله هما اللي منوضين هذا البلبلة. هذا تيضرب هذا، هذا تينقل مع هذا، هذا تيعاير هذا، هذه كتجاوب هذه، هذا كيدير واحد ال réseau ديال واحد العدد ديالو ديال العيالات اللي غيبقاو يديروا بحال الزروالي. دابا اش كيدير؟ فيما تكون شي بوجاديه باغا دير قناة في اليوتيوب تيحل ليها القناة وتتولي تحت الستارة ديالو، اللي قالها ليها هي اللي كاينه، يعيط ليها الو خرجي عايري فلانه، تخرج تعاير فلانه، الو خرجي عايري فلان، تخرج تعاير فلان. بمعنى ان هادو مخدمين فاهمين هذا الشيء ديال اليوتيوب وهاد القنوات بواحد الطريقة اللي هي عكسية، اللي هي غير صحيحه. يعني الهدف هما في الاخر خص يشوف ال AdSense طالع، خص يشوف واحد ال montant كاين في ال AdSense اللي غادي يتيريه في راس الشهر. هذا هو الهدف. ما عندهم لا الهدف ديال يوصلوا شي رسالة، لا يديروا شي محتوى، لا يتبعوا شي حاجة، والو. وتقول وهاد القضية هذه ديال دخل الشبوقات او لا دخل بشي حاجة اللي ماشي ديالك، راه ماشي غير في العيالات وهاد صحابات القنوات، وكاين حتى الرجال، وكاين واحد النوع ديما ملصق، اي مشكل ملصق. هو ما عرفنا واش كيتقمص الدور ديال المحامي ولا الدور ديال الحقوقي ولا ديال ما عرفناش شنو تيعني هذا السيد هذا اللي هو خوك الجو اللي غتشوف هذا المقطع هو والزروالي. ما عرفناهم واش مدابزين، واش هما مفاهمين، واش صحاب، اجي نديروا الصلح، اجي المهم واحد الديكور، واحد الحالة اللي هي مسيئه لاي صاحب قناة يكون مغربي. لان حنا بغينا يكون عندنا محتوى مغربي، يكونوا الناس مغاربة يديروا قنوات في اليوتيوب مزيان، يترزقوا على الله مزيان، ولكن يخدموا شي حاجة اللي هي مفيدة، ماشي الصداع. شد ليا نقطع عليك، شوفوا ليا الزروالي والجو. اسمع اسمع اسمع، شوف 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 شوف، اسمع والله يحفظك. حتى تقول دابا تتقولوا الشيطان دخل الاسلام. دخلوه مالو؟ لا لا دخلوه والله تيدخل. شنو هو اللي ادخل؟ شنو ما سمعتش الشيطان الاسلام؟ ما لهذا انا تيبان لي هاد الناس هادو اللي جاو قال لك بغاو يتضامنوا على القضاء، انا تيبان لي هادو هما اللي خصهم، هما الاولين يشوف القضاء من جهتهم، يشوف القضاء. هادو انا في نظري خاص يجيو يعتقلوا كاع، يدخلوا كاع داك الهمج اللي حدا المحكمة ويعطيهم كل واحد يحاكموه بواحد العام ولا عامين ديال الحبس، يقولوا ليه دخل سوق راسك، دخل سوق راسك. واش القضاء خدام والناس خدامه في شي قضية معينة في المحكمة ويجيو عرام ديال البشر كيتججوا؟ اشنو بغاو هادو؟ مالهم؟ راه قضايا لازم في المحاكم، قضايا لازم في المحاكم. الناس ديال حراك الريف تعتقلوا اللي كانوا تيهضروا، بغاو سبيطار، بغاو مدرسه، بغاو جامعه، بغاو البنية التحتيه، بغاو يعني المعامل ولا شي حاجة اللي غتعطي فرص الشغل. هذوك الناس تحاكموا، الزفزافي تضرب ب 20 عام والرفاق ديالو كل واحد بشحال، ورغم ذلك ما كنشوفوا حتى شي واحد في المحكمة ملي كتكون المحاكمة ديالو، ما كنسيقوش ليها الخبر لانها ما فيهاش هذا العدد ديال البشر. وقضية بوكريشه بغيت نعرف شنو هي القضية، قضية مفبركه يعني دايرينها هما بوحدهم، هو مرتو كتقول له انت بناتي، يعني واحد الامور اللي هي شخصية عائلية اسرية كيدخلوا فيها واحد العدد ديال اليوتيوب. ما تنقول ما هاد اليوتيوبر ما جاش معاهم، لانهم هاد الناس هادو ما دايرين لا محتوى لا والو. هاد الناس هادو كيضربوا في العرض ديال وحدين اخرين. هاد الناس هادو يعني غصدع، يعني غير المشاكل، عايرني نعايرك كليا. وبعض الاحيان غير كيتفاهموا، بعض الاحيان غير كيتفاهموا كيديروا داكشي exprès بالعاني باش المشاهدات، باش يروجوا. بمعنى هاد الناس هادو كذابه منافقين، وحتى ملي كتبع الجدر ديالهم كتلقى ضروري كتلقى واحد الاعوجاج. اذا انا ما كرهتش الحكومة هضرات قالت لك بغات دير الضرائب، يعني تطبق الضريبة على اصحاب القنوات، واخا هي صعيبة لان هذا الشيء دابا نهضروا عليه نديروا ليه فيديو خاص لهذا الشيء هذا، ولكن انا تيبان ليا ماشي الضريبة اللي خاصة، خاص اي واحد داير شي محتوى ديال التفاهة ديال المعيار والسبان يحاكموه، يضربوه بالحبس، يديروا قانون كيجرم يعني الهضرة الخايبة، وكيجرم الصداع، وكيجرم شي حاجة اللي هي راه من بعد هذا الشيء هذا راه جاي وكيتانسبيراو فيه واحد العدد ديال البنات وديال ديال ديال يعني ديال الدراري les jeunes اللي تيشوفوا دابا ملي كيشوفوا بحال هادو، كيشوفوا وحده دايرة طوموبيله لابسه مزيان كتقول لك وانا نقرا، انا ما عندي ما نبقى نقرا نخدم، انا راه ندير سميتو، ندير اللي كان نتعرى، ندير اي حاجة، المهم ندخل الفلوس. والدليل ان واحد مولات واحد اليوتيوبره، واحد السيدة اللي عندها قناة، قالت لك بنتها كتفطر في الصباح هي وياها ودايرين كويس يشوفوا اليوتيوب وما يشوفوا بنت بوكريشه دايرة عيد الميلاد في اوطيل. المهم شافوا داك الشيء فيه البذخ والرفاهية. قالت لها بنتها، قالت لك عندها ال sixième année، كتقول préparer الامتحان في ال sixième année، قالت لها بنتها و préparer ال sixième année، ها هي في لوطيل والفلوس والعقاب بلا sixième بلا والو. يعني ها هي دات ليها العقل ديالها، يعني كتشوف عندها، كتشوف هذاك الشيء كتقول ويلي هذه كيفاش عايشه الرفاهية والطوموبيل والفلوس وكذا، وانا غنبقى غنقرا. مع العلم ان داك الشيء راه ما يدومش، راه ما يدوم غير الصح. راه ديما تنقول لكم الاخوان راه ما يدوم غير الصح، وكنتمناو هذا الشيء هذا يتعالج من هنا لقدام، وتوعى الناس ودير محتويات في القنوات ديالها بعيدا على هذه المناوشات وعلى الصداع هذا وشد ليا نقطع عليك ونعايرك وتعايرني. اخواني اخواتي، كان معكم اخوكم سعيد المنادي، الى فيديو قادم بحول الله، حياكم الله.